يا من تحبون النبي محمدا صلوا عليه وسلموا طول المدى، فصلاتكم وسلامكم نورا لكم في أمسكم وبيومكم ولكم غدا. إذا قلت اللهم صل وسلم على نبينا محمد، عد معي الفضائل التي تأتيك. أولا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. في ذلك اليوم العظيم، أولى الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم أكثرهم عليه صلاة، عليه الصلاة والسلام. الفضل الثاني، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا علي فإن صلاتكم معروضة علي. يأتي الملك فيأخذ صلاة العبد فيعرضها على النبي صلى الله عليه وسلم: فلان ابن فلان يصلي عليك. هذا فضل عظيم. من نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم حتى تعرض صلاتنا عليه، عليه الصلاة والسلام؟ الفضل الثالث، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، والصلاة من الله هي الثناء. فضل عظيم، والله فضل عظيم. محروم من حرم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم.